متجليا للسالكين منارها. هدموا حصون البغي قسرا عندما نهضوا فأمساه مرغما جبارها. سدوا رحاب الطف من أشلائهم والخيل صار على الجسوم مغارها. حمل أصحاب الحسين حملة واحدة واقتتلوا ساعة ومنجلت الغبرة إلا عن 50 صريعا من أصحاب الحسين. وبعد هذا بدأ قتال المناجزة، فهذا يسار مولى زياد وسالم مولى عبيد الله بن زياد يتقدمون نحو معسكر الحسين ويطلبون القتال. هل من مبارز؟ دعني أجيب هذا الفاسق يا سيدي. بل اتركه لي يا ابن رسول الله. لا، ليس أنتما. ولدي عبد الله، إنهما لك. اذهب يا بني. السمع والطاعة يا أمه. يا عبد الله، يا عبد الله، انتظر. إلى أين تذهب؟ بالله عليك، بالله عليك لا تفجعني بنفسك، فلا يحق لك أن تتركني بمفردي ولم يمضي على زواجنا إلا أياما. هل ستبقى مستمعا لقولها؟ اذهب. لا تنالي من عزيمته يا ابنتي، اتركيه يذهب. عبد الله، عبد الله، عبد الله. من هذا الذي أرسلت لنا يا حسين؟ ارجع أيها الغلام، فنحن لا نعرفك. تنحى جانبا. يا ابن الزانية، أو بك رغبة عن مبارزتي؟ أبشر بالجنة. بشرك الله بخير يا أخي يا حبيب. لو لم أعلم أني في الأثر لأحببت أن توصيني بجميع ما يهمك. لا يا حبيب، عندي وصية. وما هي يا أخي؟ أوصيك بهذا: قاتل دونه حتى تموت. لأنعمنك عينا. أفعل ورب الكعبة، أفعل ورب الكعبة. وحضر وقت الصلاة، التفت أبو ثمامة الصائدي إلى الشمس فرآها وقد زالت، فقال للحسين: سيدي يا ابن رسول الله، نفسي لك الفداء.
إني أرى هؤلاء قد اقتربوا منك. لا والله، لا تقتل حتى أقتل دونك، وأحب أن ألقى الله وقد صليت هذه الصلاة التي دنا وقتها. ذكرت الصلاة، جعلك الله من المصلين الذاكرين. نعم، هذا أول وقتها. يا عمر بن سعد، أنسيت شرائع الإسلام؟ لقد حضر وقت الصلاة، نريد أن نصلي، فكف عنا حتى نصلي. تريدون الصلاة؟ أنصحك يا حسين بأن لا تصلي اليوم، فإن الله لن يقبل منك صلاة قط. يا ابن نمير، زعمت أن الله لا يقبل الصلاة من آل الرسول ويقبلها منك يا حمار؟ أهكذا تخاطبني يا ابن مظاهر؟ دونك ضرب السيف يا حبيب، وأفاك ليث بطل نجيب، في كفه مهند قضيب، كأنه من لمعه حليب. ها يا حبيب، ابرز إلى ميدان الحرب ومكافحة الطعن والضرب. يا مولاي، إني والله أحب أن أتم صلاتي في الجنة، وسأقرئ جدك وأباك منك السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام يا عم ورحمة الله وبركاته. أنا حبيب وأبي مظاهر، وفارس الهيجة وليث قسور، وفي يميني صارم مذكر، وأنتم ذو عدد وأكثر، ونحن منكم في الحروب أصبر أيضا، وفي كل الأمور أقدر، والله أعلى حجة وأظهر، وفيكم نار الجحيم تسعر. الله أكبر، الله أكبر. عند الله أحتسب نفسي وحماة أصحابي. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. لما استشهد حبيب هد الحسين لمقتله، وبان الانكسار في وجهه، وخرج من بعده الحر بن يزيد الرياحي،
الحر الذي استجاب لنداء الحق وآثر الآخرة على الدنيا، اختار دنيا البقاء على دنيا الزوال، فاستقبل الموت بثغر باسم وسرور بالغ لنصرة ريحانة رسول الله. وإن فرس الحر لمضروب على أذنيه، وقد أقبل على زهير بن القين قائلا: يا ابن القين، والله لا يسعني البقاء، وقد قتلوا العبد الصالح حبيب بن مظاهر. مرني بأمرك يا حر. قد عزمت على ملاقاة القوم، فقط احمي ظهري. إني أنا الحر ومأوى الضيف، أضرب في أعناقكم بالسيف، عن خير من حل بأرض الخيف، أضربكم ولا أرى من حيفي. الله أكبر، الله أكبر. أنت الحر كما سمتك أمك، وأنت الحر في الدنيا وسعيد في الآخرة. ولم تكن ضراوة المعركة وشدتها لتلهي الحسين وأصحابه عن الصلاة، فقام الحسين إلى الصلاة وقد صلى بأصحابه صلاة الخوف، وتقدم أمامه زهير بن القين وسعيد بن عبد الله الحنفي في نصف من أصحابه. يا ابن ذي الجوشن، ما هذا الهدوء في الميدان؟ ما الذي يجري؟ أمير، يبدو أن الحسين يريد الصلاة، لقد سمعت آذانه. حسن، عندما ينتهي الحسين من الصلاة اهجموا هجوما شاملا يكفي قتال المناجسة هذا. الخوارج يصلون؟ ماذا ستخبرون هؤلاء؟ ماذا تعني بني؟ لقد جاء هؤلاء لقتال الحسين، وهم يعلمون أنه من الخوارج. إن شاهدوا الحسين يصلي سيعلمون أنهم مخدوعون مغرر بهم، فينقلب السحر على الساحر. الرأي ما رأيت بني. اسمع يا ابن الحجاج، أرسل في الناس أن يمنعوا الحسين من الصلاة. وكيف أيها الأمير؟ خذ من الرماة ما يكفيك وامنعهم من الصلاة. سمعا أيها الأمير. رماه اتبعوني.
اللهم العنهم لعن عاد وثمود، وأبلغ نبيك مني السلام، وأبلغه ما لقيت من ألم الجراح، فإني أردت بذلك ثوابك في نصرة نبيك. أوفيت يا ابن رسول الله؟ نعم، أنت أمامي في الجنة سعيد. أبلغ جدي وقل له إني تركت حسينا في الأثر. يا كرام، هذه الجنة قد فتحت أبوابها واتصلت أنهارها وأينعت ثمارها، وهذا رسول الله والشهداء الذين قتلوا في سبيل الله يتوقعون قدومكم ويتباشرون بكم، فحاموا عن دين الله ودين نبيه وذبوا عن حرم الرسول. نفوسنا لنفسك الفداء، ودماؤنا لدمك الوقاء، فوالله لن يصل إليك وإلى حرمك سوء، وفينا عرق يضرب. ولما فرغ الحسين من الصلاة والتي استشهد فيها سعيد بن عبد الله الحنفي الذي كان يتصدى للسهام التي تصوب نحو الحسين، خرج من بعده زهير بن القين فوضع يده على منكب الحسين وقال مستأذنا: اقدم، هديت هاديا مهديا، اليوم ألقى جدك النبيا وحسنا والمرتضى عليا، وذا الجناحين الفتى الكميا، وأسد الله الشهيد الحيا. وأنا ألقاهما على أثرك. أنا زهير وأنا ابن القين، أذودكم بالسيف عن حسيني، إن حسينا أحد السبطين من عترة البر التقي الزين، ذاك رسول الله غير المين، أضربكم ولا أرى من شيني، يا ليت نفسي قسمت قسمين. الله أكبر، الله أكبر.
لا يبعدنك الله يا زهير، ولعن قاتليك لعن الذين مسخوا قردة وخنازير. وجاء عمرو بن قرظة الأنصاري يستأذن الحسين في أن يكلم أخيه علي بن قرظة، وكان مع عمر بن سعد، فقال له الحسين: حسنا، اذهب يا ابن قرظة. علي، يا علي يا ابن قرظة، أخي علي. ماذا تريد أيها المرتد؟ هل جئت لمبارزتي؟ لا يا أخي لا، إنما أنا لك ناصح أمين. أخي، إن بيني وبينك صلة الدم، وهذه الصلة تحتم علي نصيحتك وإخراجك من سكة الغافلين وطريق المذنبين، ولتكن اليوم من التائبين، وعد إلى طريق الحق والفلاح، طريق الحسين وأهل بيته. أما كفاكم شق عصا المسلمين وإثارة الفتن والإحقاد حتى جئت لتدعوني لنقض بيعة أمير المؤمنين يزيد. أمير المؤمنين من جعله أميرا للمؤمنين، وليس إلا أميرا للفاسقين. وإنك لتعلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله حرم الخلافة على آل أمية، إنما يزيد ملك سلط على رقاب المسلمين. يزيد أميرنا ونحن في بيعته، ولن ننقض هذه البيعة. أما أميركم هذا فبدلا من السير على خطى جده وأبيه ويجلس في مكانه يشتر الصلوات، راح يثير ضغائن على الخليفة الذي اجتمعت عليه كلمة المؤمنين. حسينكم هذا كذاب أشر، ليس له هدف إلا مسند الخلافة. هل بعد الحق إلا الضلال؟ لقد ختم الله على قلبك وسمعك وبصرك، فأصبحت من الجاهلين. أخي علي، وهذا الحسين بن علي ابن فاطمة بنت رسول الله وسيد شباب أهل الجنة، يستغيث فلا يغاث ويطلب النصرة فلا ينصر، فتعال معنا فوالله لا يعز علي أن تكون حطبا لجهنم بقتالك إياه فتكون من الخاسرين. وأنا أنصحك أن تنجو بنفسك وتترك هذا الهراء، وتنصح الحسين بالنزول على حكم سيده يزيد، إن كان الحسين حريصا على حياتكم كما تزعمون. ما كان لريحانة رسول الله أن يبايع الفاسق يزيد معاقر الخمر ملاعب القردة، فمثل الحسين لا يبايع يزيد. أيها الأبله، لقد سحرك الحسين بسحره. آل المصطفى هم وديعة سيد المرسلين، وإنا لهذه الوديعة لحافظون. أحمق ومغرور، ستموت. إنما نجوت. اذهب إلى الجحيم، إلى الجنان. مصيرك الفناء بل البقاء. تضحي بنفسك ومالي وولدي. لأجل ماذا؟ الحق والعدل. في سبيل من؟ في سبيل الحسين، في سبيل الحسين. سيدي يا ابن رسول الله، أفلا نروح إلى ربنا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون.
أوفيت يا ابن رسول الله؟ نعم، أنت أمامي في الجنة، فاقرأ رسول الله مني السلام وأعلمه أني في الأثر. أخي عمرو، أخي عمرو، أخي عمرو، أخي عمرو، أخي عمرو. يا حسين يا كذاب، غررت أخي حتى قتلته. أنا لم أغر أخاك، ولكن الله هداه وأضلك. قتلني الله إن لم أقتلك. إلى أين أيها الفاجر؟ ساعدوني، ساعدوني. وانبرى إلى ساحة الجهاد والشرف نافع بن هلال الجملي، وكان قد رباه أمير المؤمنين، وهو من خلص أصحاب الحسين، وكان راميا يكتب اسمه على سهامه، وكان يرمي بها وهو يقول: أنا ابن هلال الجملي، أنا على دين علي، أرمي بها معلمة أفواقها، مسمومة تجري بها أفواقها، ليمنعن عرضها رشاقها، والنفس لا ينفعها إشفاقها. الله أكبر، الله أكبر. ما حملك على ما صنعت بنفسك؟ إن ربي يعلم ما أردت. ويلك، أما ترى ما بك؟ لقد قتلت منكم 12 رجلا سوى من جرحت، وما ألوم نفسي على الجهل، ولو بقيت لي عضد ما أسرتموني. تعال معي. والله يا شم، لو كنت من المسلمين لعظم عليك أن تلقى الله بدمائنا، فالحمد لله الذي جعل منايانا على يد شرار خلقه. وخرج من بعده غلام تركي اسمه واضح، وكان للحرث السلماني، فجاء مع جنادة بن الحارث للإمام الحسين. وقد عرف واضح التركي بشجاعته وورعه وقراءته للقرآن.
من مثلي وابن رسول الله وأضع خده على خدي. ووقف يزيد بن معقل أمام معسكر الحسين وينادي بأعلى صوته: برير يا برير يا برير، كيف ترى صنع الله بك؟ صنع بي خيرا وبك شرا. كذبت، وقبل اليوم ما كنت كذابا. أتذكر عندما كنت أماشيك في بني لواذ وأنت تقول إن عثمان كان مسرفا ومعاوية ضالا وإن إمام الهدى علي بن أبي طالب؟ بلى، أشهد أن هذا رأيي. وأنا أشهد أنك من الضالين. إذن فلنبتهل إلى الله ليلعن الكاذب بيننا ويقتله. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. ما أمسى على ظهر الأرض قريب ولا بعيد أعز علي منك، ولو قدرت أن أدفع الضيم عنك بشيء أعز علي من نفسي لفعلت. السلام عليك، أشهد أني على هداك وهدى أبيك. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله. ألا رجل، ألا رجل يا أهل الكوفة، ألا رجل، ألا رجل يبارزني. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ارضخوه بالحجارة، ارضخوه بالحجارة. إنه يكذب بل أنا الذي قتله، إنه يكذب بل أنا. يا أمير أنا قتلته. يا أمير أنا الذي قتله. بل أنا، بل أنا، بل أنا، بل أنا من قتلته، من قتلته. هذا لم يقتله واحد،
هذا كلكم قتله. كانت ثورة الحسين مدعاة فخر للأجيال كافة، فقد وقف في هذه الثورة المباركة الغلام والشيخ، الرجل والمرأة، العبد والحر، المسلم والنصراني، وكان من جملتهم عبد أسود اسمه جون، وهو مولى أبي ذر الغفاري. جاء جون ووقف أمام الحسين وقال: السلام عليك يا ابن رسول الله. وعليك السلام يا جون ورحمة الله وبركاته. يا جون، إنما تبعتنا طلبا للعافية، فأنت في إذن مني. أفي الرخاء ألحس قصاءكم، وفي الشدة أخذ لكم. سيدي إن ريحي لنتن، وحسبي للئيم، ولوني لأسود، فتنفس علي بالجنة ليطيب ريحي ويشرف حسبي ويبيض لوني. لا والله لا أفارقكم حتى يختلط هذا الدم الأسود مع دماءكم أهل البيت. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن رسول الله. سوف ترى الفجار ضرب الأسود بالمشرفي الصارم المهند، بالسيف صنا عن بني محمد، أرجو بذاك الفوز يوم الموعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم بيض وجهه وطيب ريحه، واحشره مع محمد صلى الله عليه وآله، وعرف بينه وبين آل محمد. وجاء عمر بن جنادة الأنصاري بعد أن قتل أبوه وهو ابن 11 سنة، يستأذن من الحسين، هذا وقد أمرته أمه من قبل ذلك. ولدي، قم وبيض وجهي أمام الزهراء. لأنعمنك عينا. السلام عليك يا ابن رسول الله. وعليك السلام بني. هذا غلام قتل أبوه في الحملة الأولى، ولعل أمه تكره خروجه،
ارجع بني. لماذا رجعت يا عمر؟ ما رضي الحسين. لعله استصغر سنك. بني، ارفع قدميك عن الأرض وأنا سأرفع ثوبك فتكون كبيرا أمامه. أمة الله، ماذا تريدين؟ سيدي يا حسين، أتثكل الزهراء بولدها وأنا لا أثكل بولدي؟ سيدي، إن أمي هي التي ألبستني لأمة حربي، فأذن لي يا ابن رسول الله. أميري حسين ونعم الأمير، سرور فؤاد البشير النذير، علي وفاطمة والداه، فهل تعلمون له من نظير؟ له طلعة مثل شمس الضحى، له غرة مثل بدر منير. الله أكبر، الله أكبر. بني علي، أدرك الغلام. سيدي علي، ضم رحل أمي إلى رحلكم، فإنها أصبحت وحيدة. لأنعمنك عينا. أنا عجوز في النساء ضعيفة، خاوية بالية نحيفة، أضربكم بضربة عنيفة دون بني فاطمة الشريفة. ولما لم يبق مع الحسين إلا أهل بيته، عزموا على ملاقاة الحتوف بنفوس أبية وحفاظ مور. وأول من تقدم هو شبيه رسول الله علي الأكبر، وكان شبيها برسول الله خلقا وخلقا ومنطقا، فتعلقت به أمه وسائر بنات الرسالة.
ولدي علي، ولدي علي، بني ارحم غربتنا، فوالله لا طاقة لي بفراقك. أماه يا ليلى، يحق لي الفخر بأني سأكون أول المستشهدين من بني هاشم، ويحق لك أن تفخري على سائر نساء العرب بأنك اليوم تقدمين ولدك، فجميع الأمهات يبحثن عن هذا الفخر. ناشدتك الله أن تعودي إلى الخيمة. السلام عليك يا ابن رسول الله. ولدي، اعلم إني لا أقوى لرؤيتك قتيلا، فهل عزمت على الموت؟ على هؤلاء المارقين أن يتجرعوا ضربات الهاشميين على يد علي بن الحسين، فأذن لي يا أبي حتى أريهم بأسنا. بني، هلم إلى أبيك. يا ويلي من تلاقى وعند الوداع، درى وما بعد ملقى غير هالساع، غدا ما يدمع ينشال بالصاع، وتقال قلوبها من العطش والحار. ويلي غدت للشبان حنة، غدا هذا لهذا يجرون، وكل واحد لعد موته تمنى، ولا يبقى لهذا اليوم لق الشر. يا عمر بن سعد، قطع الله رحمك كما قطعت رحمي، ولم تحفظ قرابتي من رسول الله صلى الله عليه وآله، وسلط عليك من يذبحك على فراشك من بعدي. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. الله أكبر. يا علي، إن لك رحما عند أمير المؤمنين يزيد، ونريد أن نرعى هذا الرحم، فإن شئت آمناك. إن نسب رسول الله أحق أن يرعى، لا حبا ولا كرامة. أنا علي بن الحسين بن علي، نحن وبيت الله أولاد النبي، أضربكم بالسيف حتى ينثني ضرب غلام هاشمي علوي. تالله لا يحكم فينا ابن الدغي. الله أكبر. يا بكر بن غانم، يا ابن غانم، هذا غلام للحسين يدعى علي الأكبر، يشبهونه بعلي بن أبي طالب. ضعضع أركان العسكر، اخرج إليه وأتني برأسه. هل فقدت عقلك يا ابن سعد؟ ما الذي يضحكك يا ابن غانم؟
إني أضحك لسفاهتك يا عمر. كيف لا أضحك يا عمر وأنت تطلب من الفارس بكر بن غانم أن يقاتل ولد؟ أنت متنعم بنعمة الأمير في خيمتي. ما الذي تفعله هنا؟ اخرج إليه وأتني برأسه. حسنا، ولكن ما هو جزائي إن قتلته؟ ما الذي تريده؟ انظر كم يساوي رأسه. أنا أضمن لك ولاية الموصل. فهل هناك من يشهد على هذا؟ يا شم، يا شبث ابن ربعي. يا سيدي، ماذا أصنع؟ عليك بالدعاء، فقد سمعت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: دعاء الأم مستجاب بحق ولدها. إلهي